إذا مهتم تستثمر بأفضل عقارات دبي لازم تكمل معي للآخر. شقق بتشطيبات فخمة من استوديو لثلاث غرف نوم مع مسبح خاص وموقع استراتيجي بقلب دبي. والأحلى من هيك إنه العائد الاستثماري من هذا المشروع 8%. بدك أحلى من هيك؟ استفيد من عرضنا الخاص لهذا الشهر وتواصل معنا.